أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثر فهم لا يؤمنون إن جعلنا في أعناقهم غلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى بل أنتم قوم مسرفون قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعة شيئا ولا ينقذون إني ضل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزل على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآيت لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم لا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أن نطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم من في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع الذين محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيء ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين ونعبدوني هذا صراط مستقيم
ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا الذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أن خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إننا نعلم ما يسرون وما يؤلنون أولم ير الإنسان أن خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع دعاء اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأولادنا ومشائخنا وإخواننا في الدين ولأصحابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. Inshallah, we'll be beginning the Hizb al-Rabi' fi Yawm al-Khamis, the fourth part to be read on Thursday. Remind ourselves that it's the eve of Friday, when du'as are presented to and the salawat are presented directly to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He responds to them. He's responding to your salawat when you be saying them. So be cognizant of that, have reverence of that. Put ittar, wear your best clothes, beautify your room, give it a beautiful bakhur fragrance. You're in the presence of angels as soon as we begin, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لك رضا وله جزاء ولحقه أداء وعاطه الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعدته واجزه عنا ما هو أهله واجزه أفضل ما جزيت نبينا قومه ورسولنا أمته وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين اللهم اجعل فضائل صلواتك وشرائف زكواتك ونوامي بركاتك وعواطف رأفتك
ورحمتك وتحيتك وفضائل آلائك على سيدنا محمد سيد المرسلين ورسول رب العالمين قائد الخير وفاتح البر ونبي الرحمة وسيد الأمة. اللهم بعثه مقاما محمودا تزلف به قربه وتقر به عينه يغبطه به الأولون والآخرون. اللهم أعطه الفضل والفضيلة والشرف والوسيلة والدرجة الرفيعة والمنزلة الشامخة. اللهم آت سيدنا محمد الوسيلة وبلغه معمولة واجعله أول شافع وأول مشفع. اللهم أذن برهانه وثقل ميزانه وأبلج هجته ورفع في أهل عليين درجته وارفع أهل المقربين منزلته. اللهم أحينا على سنته وتوفنا على ملته واجعلنا من أهل شفاعته واحشرنا في زمرته وأوردنا حوضه واسقنا بكأسه غير خزايا ولا ندامة ولا شاكين ولا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأعطه الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدت مع إخوانه النبيين. صلى الله على سيدنا محمد نبي الرحمة وسيد الأمة وعلى أبينا سيدنا آدم وأمنا سيدتنا هواء ومن ولد من النبيين ومن ولد من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وصل على ملائكتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وعلينا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار سر الأسرار وسيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من عظم عليه الليل وأشرق عليه النهار عدد ما نزل من أول الدنيا إلى آخرها من قطر الأمطار وعدد ما نبت من أول الدنيا إلى آخرها من النبات والأشجار صلاة دائمة بدوام ملك الله الواحد القهار. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تكرم بها مثواه وتشرف بها عقباه وتبلغ بها يوم القيامة مناه ورضاه. هذه الصلاة تعظيما لحقك يا سيدنا محمد. هذه الصلاة تعظيما لحقك يا سيدنا محمد. هذه الصلاة تعظيما لحقك يا سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد هاء الرحمة وميم الملك ودال الدوام السيد الكامل الفاتح الخاتم عدد ما في علمك كائنا أو قد كان كلما ذكرك وذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكرك وذكره الغافلون. صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك لا منتهى لها دون علمك إنك على كل شيء قدير. صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك لا منتهى لها دون علمك إنك على كل شيء قدير. صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك لا منتهى لها دون علمك إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد الذي هو أبهى شموس الهدى نورا وأبهرها وأسير الأنبياء فخرا وأشهرها ونوره أزهر الأنوار الأنبياء وأشرقها وأوضحها وأزكى الخليقة أخلاقا وأطهرها وأكرمها خلقا وأعدلها. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد الذي هو أبهى من القمر التام وأكرم من السحاب المرسلة والبحر الخطم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورياه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
وارحم سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وترحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة، وارحم سيدنا محمد وآل سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة، واجزي سيدنا محمد وآل سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ملء الدنيا وملء الآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد كما أمرتنا أن نصلي عليه، وصل على سيدنا محمد كما ينبغي أن يصلى عليه. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وحي السماء. اللهم صل على سيدنا محمد أكرم الأسلاف القائم بالعدل والإنصاف المنؤوت في سورة الأعراف المنتخب من أصلاب الشراف والبطون الظراف المصفى من مصاص عبد المطلب بن عبد مناف الذي هديت به من الخلاف وبينت به سبيل العفاف. اللهم إني أسألك بأفضل مسألتك أحب أسمائك إليك وأكرمها عليك وبما مننت علينا بسيدنا محمد نبينا صلى الله عليه وسلم فاستنقذتنا به من الضلالة وأمرتنا بالصلاة عليه وجعلت صلاتنا عليه درجة وكفارة ولطفا ومنا من عطائك، فأدعوك تعظيما لأمرك واتباعا لوصيتك ومنتجزا لموعودك لما يجب لنبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في أداء حقه قبلنا، إذ آمنا به وصدقناه واتبعنا النور الذي أنزل معه، وقلت وقولك الحق إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وعلى آله وبارك وسلم. وأمرت العباد بالصلاة على نبيهم فريدة افترضتها وأمرتهم بها، فنسألك بجلال وجهك ونور عظمتك وبما أوجبت على نفسك للمحسنين أن تصلي أنت وملائكتك على سيدنا محمد عبدك ورسولك ونبيك وصفيك وخيرتك من خلقك أفضل ما صليت على أحد من خلقك إنك حميد مجيد. اللهم ارفع درجته وأكرم مقامه وثقل ميزانه وأبلج حجته وأظهر ملته واجزل ثوابه وأضئ نوره وأدم كرامته وألحق به من ذريته وأهل بيته ما تقر به عينه وعظمه في النبيين الذي خلوا قبله. اللهم اجعل سيدنا محمد أكثر النبيين طبعا وأكثرهم وزراء وأفضلهم كرامة ونورا وأعلاهم درجة وأفسحهم في الجنة منزلا. اللهم اجعل في السابقين غايته وفي المنتخبين منزله وفي المقربين داره وفي المصطفين منزله. اللهم اجعله أكرم الأكرمين عندك من منزلا وأفضلهم ثوابا وأقربهم مجلسا وأثبتهم مقاما وأصوبهم كلاما وأنجحهم مسألة وأفضلهم لديك نصيبا وأعظمهم فيما عندك رغبة، وأنزله في غرفات الفردوس من الدرجات العلى التي لا درجة فوقها. اللهم اجعل سيدنا محمدا أصدق قائل وأنجح سائل وأول شافع وأفضل مشفع، وشفعه في أمته بشفاعة يغبطه بها الأولون والآخرون. وإذا ميزت بعبادك بفضل قضائك فاجعل سيدنا محمدا في الأصدقين قيلا وفي الأحسنين عملا وفي المهديين سبيلا. اللهم اجعل نبينا لنا فرة واجعل حوضه لنا موعدا لأولنا وآخرنا. اللهم احشرنا في زمرته واستعملنا في سنته وتوفنا على ملته وعرفنا وجهه واجعلنا في زمرته وحزبه. اللهم اجمع بيننا وبينه
كما آمنا به ولم نره، ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتوردنا حوضه وتجعلنا من رفقائه من المنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد نور الهدى والقائد إلى الخير والداعي إلى الرشد، نبي الرحمة وإمام المتقين ورسول رب العالمين، لا نبي بعده، كما بلغ رسالتك ونصح لعبادك وتلا آياتك وأقام حدودك ووفى بعهدك وأنفذ حكمك وأمر بطاعتك ونهى عن معصيتك، ووالى وليك الذي تحب أن تواليه وعاد عدوك الذي تحب أن تعاديه. وصلى الله على سيدنا محمد. اللهم صل على جسده في الأجساد وعلى روحه في الأرواح وعلى موقفه في المواقف وعلى مشهده في المشاهد وعلى ذكره إذا ذكر، صلاة منا على نبينا. اللهم أبلغه منا السلام كما ذكر السلام، والسلام على النبي ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على ملائكتك المقربين وعلى أنبيائك المطهرين وعلى رسلك المرسلين وعلى حملة أرشك وعلى سيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا ملك الموت وسيدنا رضوان خازن جنتك وسيدنا مالك، وصل على الكرام الكاتبين، وصل على أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين. اللهم آت أهل بيت نبيك أفضل ما آتيت أحدا من أهل بيوت المرسلين، واجز أصحاب نبيك أفضل ما جزيت أحدا من أصحاب المرسلين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على النبي الهاشمي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد خير البرية صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه جزيلا جميلا دائما بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله ملء الفضاء وعدد النجوم في السماء صلاة توازن السماوات والأرض وما عدد ما خلقت وما أنت خالقه إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم إني أسألك بحقك العظيم، بحق نور وجهك الكريم، وبحق عرشك العظيم، وبما حمل كرسيك من عظمتك وجلالك وجمالك وبهائك وقدرتك وسلطانك، وبحق أسمائك المخزونة المكنونة التي لم يطلع عليها أحد من خلقك. اللهم وأسألك بالاسم الذي وضعته على الليل فأظلم، وعلى النهار فاستنار، وعلى السماوات فاستقلت، وعلى الأرض فاستقرت، وعلى الجبال فأرست، وعلى البحار والأودية فجرت، وعلى العيون فنبعت، وعلى السحاب فأمطرت. وأسألك اللهم بالأسماء المكتوبة في الجبهة سيدنا إسرافيل عليه السلام، وبالأسماء التي المكتوبة في جبهة سيدنا جبريل عليه الصلاة والسلام وعلى الملائكة المقربين. وأسألك اللهم بأسماء المكتوبة حول الأرش، وبالأسماء المكتوبة حول الكرسي. وأسألك اللهم بالاسم المكتوب على ورق الزيتون. وأسألك اللهم بالأسماء العظام التي سميت بها نفسك ما علمت منها وما لم أعلم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح فتوح العارفين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. Alhamdulillah, we're mentioning the first halt of the Prophet ﷺ, the first stopover of the Prophet ﷺ, the real stop that was from the intended journey from Mecca all the way to Masjid al-Aqsa, and what happened with the splendors that we spoke about, who he met, the blessed company in the blessed vicinity, alladhi barakna hawla, where the Prophet Allah subhanahu wa ta'ala blessed that blessed land of Masjid al-Aqsa and all the neighboring places. May Allah subhanahu wa ta'ala give it safety and security and give it the victory that it once had in the hands of the Muslimin. Ameen. We continue, and the Musannif alayhi rahmah wa nafa'ana Allah bi ulumihim says, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उरूज इला समावात का जिक्र किया, और एक रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलखुसूस तीन पैगंबरों का, इब्राहिम व मूसा व ईसा अलैहि सलाम का नमाज पढ़ना और हर एक का हुलिया बयान फरमाया. Tamam. So the Musannif is mentioning that after this stopover, now the Prophet says we're going to leave the Buraq exactly where he is, and he's going to be taking this uruj, this mi'raj, which means to ascent upwards. So it's no longer a journey that's going across, it's going to be going upwards. Now the Prophet ﷺ is going to be leaving Masjid al-Aqsa with Jibreel alayhi salatu wasalam, and he's going to go in a manner that's going to be benefit, in a way that's going to be honoring the Prophet ﷺ's coming. You know, when some dignitary comes, they roll out the red carpet. Oh, you're going to see what they roll out for the Prophet ﷺ. Allahu Akbar. The great dignitaries of this world will shy away when you see the likes of Sayyidina Ismail alayhi salam on the first heaven. And that's not the Prophet he's speaking about, the angel that's going to be on the first. Allahu Akbar, Allahu Akbar. But before we even get to that, they mention a few riwayat that are going to be mentioned over here. The few of the riwayat that he mentions are going to be specific, that the Prophet ﷺ, in one riwayat that he specifically mentions Sayyidina Ibrahim, Musa and Isa alayhi salatu wassalam, that he prayed with them. And then he begins to mention in this riwayah the beautiful description. There's a book that you should really get. It gives you a glimpse of how, Allahu Akbar, how the pious people would look towards every single act of their beloved. So when the Sahaba looked at the Prophet ﷺ, the beautiful Shamail and the Seerah came in front of us, because they weren't just looking at somebody who lived with them, but they were looking at every single moment, every single stillness. How did he stay still? How did he look? How did he smile? Where did his drops fall from his face? How many white hair he had on his beard? Allah, look at the the detail that they were looking, and no doubt they would look with regards to those who saw the Sahaba. They would look. There's a book called Imam Suyuti rahmatullah, Khulafa Rashidin. It's a beautiful book, because it mentions not just the tale of the four Khalifas, but it mentions some of the descriptions inside of them, and in vivid detail. You want to see Umar radiallahu ta'ala, for those people who are at the moment mesmerized by that Islamicity, whatever it's called, the NBC, serial, the episodes of Umar radiallahu, Sayyidina Umar radiallahu ta'ala, they're far away from his real. You want to read the description as the Sahaba spoke about him. Allahu Akbar. And then some people say they want to meet him. We're going to be shying away. The one that Shaitan used to run away from. We're going to be absolutely melting and trembling in front of the likes of Sayyidina Umar radiallahu ta'ala. Then what about the Anbiya? What was Ibrahim Khalilullah like? The one who's the Khalil of Allah subhanahu wa ta'ala. What was Musa alayhi salam like? A huge, towering figure.
Musa alayhi salam is described as, and the one who gave one slap to the the person who was attacking the Bani Israel from the Coptics, he passes away. What kind of a strength, sheer force of a person would be? What about Sayyidina like Isa alayhi salam, the gentleness and the calmness and it was as if he was floating on the earth when he would walk. Allahu Akbar. The descriptions that the Prophet ﷺ gave, he described how they were to the Sahaba. और इसमें ये भी है कि जब नमाज से फारिग हुआ तो मुझसे एक कहने वाले ने कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मालिक दारोगा दोज़ख के है, उनको सलाम कीजिए. After they finished with this prayer, the Prophet ﷺ was told, a voice came and told the Prophet ﷺ that this is the gatekeeper of the hellfire. Malik, his name is. That's a person you should say, alayhi salam. Say alayhi salam, because that's a person you need to get the good books with. उनकी तरफ मैंने देखा तो उन्होंने ही पहले मुझको सलाम किया. He's a person, Allahu Akbar. The Prophet ﷺ was told to do salams to him, but he says he jumped the gun and he did salams to me first. In other riwayats of Ghaliban of Ibn Abbas radiallahu ta'ala anh, he mentions that he's a creation of Allah subhanahu wa ta'ala that has rahmah taken out of him so he can do his job. He never smiles. If he would have smiled for anyone, it would have been for the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. May Allah subhanahu wa ta'ala protects us from the evil place of the hellfire. और इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु व अर्दाहु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत किया कि लैलतुल इसरा में दज्जाल को भी देखा और खाजिनुन नार को भी देखा. So Ibn Abbas mentions further in that same riwayah of Ibn Abbas is a Muslim Sharif riwayah, if I can remember correctly, that he says that in the night of Isra al-Mi'raj, the Prophet ﷺ was shown the Malik, the doorkeeper, the gatekeeper of the hellfire, but likewise he was shown Dajjal. And don't forget, we'll come to that in a minute, just 1 minute. ظاहिरन इस इख्तिरान ज़िक्री से मालूम होता है कि दज्जाल को भी बैतुल मक़दिस के मौके पर देखा, यानी इसकी सूरत मिसालिया को, क्योंकि वहाँ उनका ना होना ज़ाहिर है. So what is explained here, tagging on to what he said yesterday, the Musannif alayhi rahmah says that seeing Dajjal there, and then the Prophet describing him in vivid description, that was something which was, as we know from yesterday's discussion, that something which it didn't mean that Dajjal was physically there. Not to say that he wasn't in that time period, as we know from the Sahaba, that some Sahaba saw him, but he was in a different location. So again, we're negating that he was Ittihadul Makan. He wasn't in the same place, but he was lifted the veils and he was shown Dajjal on that time. And this is something which all of the Anbiya from the time of Adam al-Islam warned the people of, the Dajjal. The impending hour wouldn't come except the Dajjal would appear in this world and cause havoc. In this day and age, we should all take fast to the ayat of Surah Kahf, read all of it. If you can't even do that, then read at least the first 10 and the last 10. And even if you do that every day, as the ulama said, it's even better as a source of protection from the Dajjal or any of his machinations, even before his duhur in this world. Allah protect one and all. Now he's gonna continue in the next portion of this. He's going to mention the tertib as it happened. So there was many riwayat that they mentioned one after the other. So which way did it happen, and what was the almost like the tertib of how it happened? What was step 1, step 2, step 3? What happened along this journey? So now he's going to be mentioning a few things over here. Before he goes into that, he says, और एक रिवायत में है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फारिग होकर मस्जिद से बाहर तशरीफ लाए, जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपके सामने एक ज़र्फ शराब का और एक दूध का लाए. Before the Prophet ﷺ is about to ascend, he's brought 2 vessels, one that had alcohol inside and the other had milk inside. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि मैंने दूध को इख्तियार किया. And the Prophet ﷺ took the one that had the milk inside and drank it. Jibreel alayhi wassalam ने कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितरत यानी तरीके दीन को इख्तियार किया. हुद्दीतुमुल फितरा. He says you've been guided. Jibreel said to the Prophet ﷺ, you have been guided towards true
primordial nature, the fitra of the religion. Pir Asman ki taraf uruj hua, and that's the riwayah of Muslim Sharif finishes that it starts that he says, and now he ascended. So there, in the hadith of Sayyidina Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayh, he quotes a hadith of Ibn Abbas radiyallahu ta'ala, ek zarf doodh ka, ek shahid ka aya. Or so in his riwayah it says one vessel was of milk and the other was of honey. The Bazar riwayah, Imam Bazar rahmatullah alayh, he mentions 3 trays or vessels were brought, one with milk, one with alcohol, and one with water. And Shaddad ibn Auf ki riwayat, in the Shaddad ibn Aus radiyallahu ta'ala, his riwayat radiyallahu ta'ala, he says, Aap sallallahu alayhi wasallam ka irshad hai ke baade namaz ke mujhko piyas lagi. After I finished the prayer with the Anbiya and the Rusul and the Malaika, he says, I felt thirsty like I've never felt thirsty before. Is waqt ye bartan hazir kiye gaye, and it was at that time that these vessels were brought to me. और जब मैंने दूध को इख्तियार किया तो एक बुजुर्ग ने जो मेरे सामने थे जिब्राईल अलैहिस्सलाम से कहा कि तुम्हारे दोस्त ने फितरत को इख्तियार किया. He says, when I took the milk, the vessel of milk, there was a pious person standing in front of me. He says to Sayyidina Jibreel alayhi that your friend here has chosen the way of fitrah, chosen the way of the primordial nature of the religion. And now he begins to mention all the other things, and inshallah uses the rest of the night inshallah in salawat of the Prophet ﷺ, making plenty of dua. We'll continue with the long chapter that's going to be next in the long hadith in the order of everything and what they saw in the beautiful skies, which prophets they met along the skies, how do they meet them in multiple places. All of these things inshallah will be discussed tomorrow. We ask Allah subhanahu wa ta'ala for tawfiq. May Allah subhanahu wa ta'ala, by the lessons of light, that Allah fills our hearts and our homes and our communities with light, that dispels all the darknesses of the fitans and trials and tribulations of the Dajjal and this waba. May Allah subhanahu wa ta'ala give shifa to those who are ill. May Allah subhanahu wa ta'ala protect all those from this evil illness. May Allah subhanahu wa ta'ala open the masajid and the madaris so that we can gather once again physically with all the awliya and the anbiya and the awliya and the friends of Allah and the ulama and the sulaha salihin. May Allah always keep us in good company. Wa akhiru da'wana and alhamdulillahi rabbil alameen. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam.